فقالت مريم تعظم نفسي الرب وتبتهج روحي بالله مخلصي، لأنه نظر إلى اتضاع أمته. فهوذا منذ الآن جميع الأجيال تطوبني، لأن القدير صنع بي عظائم، واسمه قدوس، ورحمته إلى جيل الأجيال للذين يتقونه. صنع قوة بذراعه، شتت المستكبرين بفكر قلوبهم، أنزل الأعزاء عن الكراسي، ورفع المتضعين، أشبع الجياع خيرات، وصرف الأغنياء فارغين. عضد إسرائيل فتاه ليذكر رحمة، كما كلم آبائنا لإبراهيم ونسله إلى الأبد. عظمتك يا مريم، أنا عذراء غير دنيسة ينبوع ماء الحياة، التي نبعت لنا منه نعمة اللاهوت، ولدت لنا عمانوئيل من أحشائنا البات، كالوعد الذي وعد به ابن رئيسنا واكمله لنا. لملك أيتها العذراء، الملك الحقيقي الحقاني، نسألك أن تذكرنا أيتها الشفيعة المؤتمنة.